شفتوا هادو كاملين اللي كتشوفوا فيهم الابيض والليموني، هادو كاملين جامعينهم من دوك الاقاليم لحد بركان، عطاهم الكاسكيطات راه نشناهم تجابهم في الكيران، راه مكملين بيهم. شو حنا الخلعة ديالنا d'origine سلعتنا. انا ما كاينش اللي كيبقى فيا قد المسؤول المسكين، وغنقول لكم علاش. العام اللي فات ال finale ديال كاس العرش اللي جمع ما بين الرجاء والجيش الملكي، المسؤول المسكين اضطر يجيب جمهور لا علاقة له بالكرة باش يحطو في جهة جمهور الجيش الملكي باش يحاول يغطي على الفراغ. هذا العام عاوتاني ال finale شكون؟ اولمبيك اسفي ونهضه بركان. ولاد اسفي قادين غراضهم، قادين براسهم. نهضة بركان ما عندهاش جمهور. المسؤول المسكين اضطر يجيب بنادم باش يحضر، وفر ليه جميع الوسائل باش يحضر، ticket، transport، casquette وتيشيرت من الفوق. فالمسؤول ما خصكش تلومو بل خصك تشكرو، لانه حاول يغطي على ذاك الفراغ اللي كان في ال finale. تخيل معايا finale كاس العرش، الواجهة ديال كره القدم، finale ديال الكاس ديال المغرب، ويبان لك الكراسة خايبة حتى للتعاويذ. لذلك ما تلومش المسؤول، بل لوم دوك الفرق اللي ما عندهمش الشعبية، لومهم على قلة الحضور ديالهم. فالمسؤول كيحاول يغطي على ضعف الجمهور. وشنو ذنب المسؤول من الفراقي الصغار؟ شنو ذنب المسؤول من الفراقي اللي ما عندهمش الشعبية وكيلعبوا finale كاس العرش؟